أنت لساتك هون وما قدروا يلاقوكي. ديفيا، انكشفت. وين ديفيا؟ يا كلياني، أنا ممكن أعمل كل شي لرجعها، واعتبري هالكلام هو تحذيري الأول والأخير إلك. مين هاي كلياني؟ تريلوك؟ هي أنا، أنا ديفيا يا تريلوك. ديفيا. لا عاد تحكي! شو شايفتيني ما بفهم؟ انت عن جد مفكرة حالك بتشبهيها؟ لا، أنا اللي حطيت صورك بدل صور ديفيا. بدك تعرفي ليش؟ لأنه كان بدي انتقم من ملهراني واللي عملوا فينا. أنا كان بدي فرقكم عن بعض، وأنا عم حذرك كلياني، لا تستخفي بإمكانياتي وشو ممكن يطلع بإيدي إني ساوي. إذا أي خطر بيلحق حياة ديفيا فأنتي وملهر وموكش رح تنتهوا وراح اقتلكن.